السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله خلق فسوى وجعل الأخلاق معيار الفضل والتقوى، وأعد للمقسطين جنات المأوى، وللقاسطين جهنم وبئس المثوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فالق الحب والنوى، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ما ضل وما غوى، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أهل الفضل والتقوى. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله فاستمسكوا به، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله فتأسوا به، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله فيما أمر، وانتهوا عما نهى عنه وزجر، وحاسبوا أنفسكم اليوم قبل أن تحاسبوا غدا. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. أخرجه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. أخرجه مسلم. وعن عبد الله بن أنيس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يحشر الله تعالى الناس عراة غرلا بهما، ثم يناديهم نداء يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب، فيقول: أنا الملك أنا الديان، لا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة، ولا ينبغي لأحد من أهل النار أن يدخل النار، وعنده مظلمة حتى أقصه منه حتى اللطمة. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم. أخرجه الحاكم. أيها الناس، ألد الخصوم يوم القيامة أعظم الناس حقا، فيا ليت شعري كيف حال من كان خصمه بين يدي الله، من أقرب الناس إليه وأولى الناس به، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. فالله الله في حقوق الناس، الله الله في حقوق الغرباء الذين قد لا تجد فرصة للقائهم، وحقهم مرهون بعفوهم ورد مظالمهم. الله الله في حقوق الأهل والأقرباء الذين أوصى الله بهم. الله الله في حقوق الوالدين والأبناء. الله الله في حقوق الزوجين. عباد الله، إن الله تعالى قد جعل أساس العلاقة الزوجية الرفق والمودة والرحمة، فقال: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، وأمر بحسن العشرة وتقدير العلاقة الزوجية، فقال:
وعاشروهن بالمعروف، وقال ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وقال ولا تنسوا الفضل بينكم. وقد شرع الله الأحكام والحقوق الزوجية، فجعل لكل من الطرفين أحكاما وحقوقا وواجبات، ورتب عليها الجزاء والحساب، وحتم أمرها بالثواب والعقاب. وليست هذه الحقوق مجرد أخلاق ذوقية وآداب اجتماعية وأحكام قانونية، بل هي أحكام ربانية وآيات قرآنية وسنة نبوية يتعبد الله بالالتزام بها كما يعصى بمخالفتها، وهي ميدان اختبار وامتحان. فاتقوا الله واستحضروا مراقبته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الرجل راع في بيته ومسؤول عن رعيته وحق زوجه، والمرأة راعية في بيتها ومسؤولة عن رعيتها وحق زوجها. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله أعطى كل شيء خلقه، وكتب لكل حي رزقه، وشرع لكل امرئ حقه، وقال وآت ذا القربى حقه. والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي جاء بالصدق وصدقه، بعثه الله متمما لمكارم الأخلاق فحسن خلقه وخلقه، وعلى آله المقربين وأصحابه المتقين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. عباد الله، إن من أعظم الحقوق الزوجية المعاشرة بالمعروف والرفق والرحمة وحسن الخلق، فيجب على كل من الزوجين أن يعامل الآخر بالمعروف. قال تعالى وعاشروهن بالمعروف، وقال ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وقال وجعل بينكم مودة ورحمة. وإن من أسس مظاهر حسن العشرة الزوجية أن يعف كل واحد من الزوجين الآخر عن الحرام، وأن يكون عونا له على الطاعة. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ومن مظاهر حسن العشرة بين الزوجين التقدير والاحترام ومراعاة المشاعر وجبر الخواطر. ومن لوازم حسن العشرة الكف عن الأذى وسوء الخلق بالقول أو الفعل، فليس ذلك من المعروف الذي أمر الله به كلا الزوجين. واعلموا عباد الله أن من أعظم الحقوق الزوجية حفظ الأسرار، فالأسرار أمانة، وإفشاؤها غدر وخيانة، ولا إيمان لمن لا أمانة له. والأسرار الزوجية أشد خصوصية عن أي أسرار أخرى، فيجب صيانتها وحفظها وعدم إفشائها حتى لو حدث اختلاف وافتراق. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وتعظم المصيبة والخطب إن كان ذلك على الملأ عبر وسائل التواصل، فاتقوا الله في أماناتكم واحفظوا الأسرار ولا تكونوا من الأشرار. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر أحدهما سر صاحبه، أخرجه مسلم. ومن الحقوق الزوجية عباد الله حق الميراث بين الزوجين،
فإن الله تعالى تولى أمره وقسمته، وقدر لكل من الزوجين نصيبا مفروضا، فلا يجوز منع المرأة من حق الميراث الذي فرضه الله تعالى ووصى به، سواء كان عقارا أو مالا. تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. أيها الناس، وقد خص الله كل واحد من الزوجين بحقوق على الآخر، فمن حقوق الزوج على زوجته طاعته في حاجته وصيانة عرضه وعدم الخروج بغير إذنه، ومن حقوق المرأة على زوجها